الامطار كانت سبب يعني مرور الوادي درعا. هذا الوادي هذا قطع الطريق يعني لمدة 15 يوما. البلاصة هذه يعني محفوفة بالمخاطر جدا، يعني ان الناس يخاطروا بالانفس ديالهم باش يقلبوا على لما ياكلوا. تقريبا راه ثلثين ديال سكان محاميد الغزلان كلهم الان محاصرين بجميع الجهات، والثمن تيضاعف تقريبا يعني 3 fois. الناس راه في عزله، تقول شي حاجة تتقطع على الجي وما سولتينا شي حد. وبغينا الجديد وبغينا السكر وبغينا الجديد ومن ولادنا ما يقراو، والله نصرنا ليك، ولادنا كيموتوا بالجوع ودارنا طايحين. هاي الغزال كاملة حماد هما وكامله الدور تاع هنا لازم الحية والزاويه والمحامد الغزلان السمحة وكامله. عندنا بلا دقيق، عندنا بلا زيت، والولاد لا قرايه ولا دقيق ولا المحامد بخطر. والله يجازيكم الحسان، والله يعمركم. والزاويه ولا نجم وكامله على بركة المحامد.